زين ومرحبا بك في Espérance-Tunis.net. زين وانت supporter مكشخ bien sûr. بطبيعة الحال مبروك تاع public كل شيء، مبروك في الجابون. Bon. صارت لك حادثة وقت اللي باش قصة تسافر. C'était le 11/11/2011، معناها journée inoubliable كيما قلنا. ايوا، ماذا بينا تحكي لنا شنو صار لك وانت في الصف قاعد تستنى. انا وقت في الصف نحكي في التليفون، فما بوليس قدامي قاعد يبيع في تذكرة marché noir. كي غزال قال نحكي في التليفون فمي قاعد فرنسي. Bon، عيط لي، طلعني في الكرهبة في الباقة تاع البوليسية، شاف التليفون ما لقى فيه حتى شيء. Bon، هبطني سابني قال معناتها هو يتخيلك انت قاعد تصور فيه. قاعد نصور فيه كيفاش قاعد يبيع في تذكرة نتاع marché noir. وانت est-ce que قاعد تصور فيه ولا جاك التليفون؟ التليفون نعمل خدمة زادا وكل شيء موجود، معناها حتى التليفون مازال حاضر. C'était بالضبط 11h20 معناها. طلعني قد معناها شاف لي تليفوني الكل، شافو فسخ التصاور الموجودين كل، même si تصاور انا personnels فسخهم. قال لي برا روح. قلت له علاش باش نروح معناها donc ما عندي حتى شيء. قال لك برا روح معناتها ما يحبكش تقعد. يعطيك الصحة، ما رانيش نحب ما تسيبنيش بالصح نمشي نروح صحيح معناها، خاطر هو قال لي برا روح لازم نمشي نروح. قلت علاش باش نروح donc هاك شفت التليفون مانيش قاعد نصور فيك علاش باش نروح. قال لي صارت هكايا، طلعت صارت قبيح معناها هكايا وساب يومي وكذا وطلع طلعني في البر. فما زوج بوليسية قاعدين حطني في زوج كراسي و معناها طلعت في باقة فيها اللي زوج البوليسية. اللي فيها زوج بوليسية وحطني بين زوج كراسي، معناها حصلني بين زوج كراسي ومعناها ضربني باللي تتصور في مخك، معناها ضربني بال matraque، ضربني بال casques نتاعهم، ضربني بكا اللي حطوها يلا فيك partout في بدنك معناها. Partout في بدني pour la fin معناها c'est ça نضرب ناكل في الضرب، فما نص النهار في 4 نص النهار في الدرج انا ناكل في الضرب. C'est simple معناها طلق لي الطبلة. نرجعوا شنو هما les conséquences؟ فهمت كيفاش؟ احكي لي شنو صار في البلد الساعة. ما تقدر فيك بال matraque وال casques ما نديري مش عابد معناتها تقول بيه. Justement يطلق علي حشاكم يا ما سبني عملت كل شيء معناها ما تاع حيوان ما تكونش هكاك. البوليسية الاخرين يغزروا يغزروا قلت فيلم تفرجوا فيه. يعطيك الصحة. منهم فما واحد حتى قاعد ياخذ كاسي سيجارة عاد يجبر برا برا طيب نفسي يضرب في شكارة. C'est ça c'est vrai معناها ضربني معناها ضرب بالبرسكة، ضرب بمرفقه في ظهري، ضربني بكا ال casque اللي كان يلبسوها بكا نتاع الشرطة اللي يحطوها يهزها يضرب فيا على راسي، بالبونية بالكف بالسبان كل شيء معناها ما إجانا على الآخر معناها عمل كل شيء تتصور في مخك عمله. إذا كل خاطر هو معناتها يبيع في ال marché noir شك فيك اللي أنت تصور فيه. يعطيك الصحة، شك فيا اللي أنا نتصور فيه. زاد لو شاف التليفون يلقى ما عندي حتى شيء. ما يخليش يشغلني. حتى أنا قصدت في ساعة قلت له نقول له سامحني ما عندي عامل حتى شيء. والله ما قلت له حتى شيء معناها حتى كان جيت غلط في دقيقة نكون عنده الحق باش يضربني. أما والله العظيم والله مانيش غلط ما حتى شيء غلط. لا. حتى شيء. هبطت من الباقة من بعد. هبطت من الباقة. ما كنتش تتصور اللي صار لك. كنت نتصور أنا متصور داير معايا ولد عمي في فرنسا، هبطت بالسلامة في فرنسا في الماتش. كي هبطت أنا هو كي راني ولد عمي قال له معليش هكاك. علاش هكا قال؟ أما لك هزوز طلعوه هو زاد في الباقة. غزرت أنا للبوليس قلت هذاك راه passeport أحمر راهي باسيك هذاك. قال له ترى سيدي وراك. مدلو carte d'identité نتاعو شاف قال له كيف نمشي على راسي. احنا entre-temps سكننا السكن تاع المترو، انا نكلم في بابا ونكلم في العائله معناها ما عادش نجم اتحاد نفسك بس. جات فما بابا جات طلعت وهربوا بيه. خاطر من بعد كي جا بابا وجا شكون حكينا مع فما رائد ولا عارفهم تاع البورد. في سنة تاع العارف من الأول يتملك عليا. قال لي تحب تضربني هاكا تحب معناها باش ترتاح هو ضربني انا. ولا هاو نمرويا تندخلك انا للستاد. ما تحاولوش يلوجوا عليه هو. يعني صح réellement وقت مش كنت مستار مش كنت هو انا علاش عمل هكا. سامحني في التصاور رينا خاطر فما des photos qui ont circulé على فيسبوك وراو التصاور قاعدين يبيعوا في التساكر. Bon لاحظنا اللي البوليسيه محين ال blouson تاعهم. هو كيف كيف هكاك محين ال blouson ماشي لا عنده لا numéro حتى شيء. كسوة كحلة واحد التدخل على جنب هكا. Pour ne pas l'identifier. يعطيك الصحة هكاك باش نعرفوش هو شكون. طب juste واحد تدخل هكا à savoir يجب يكون نعرف parfois نكون نقع بيني وبين روحي، يجب يكون مش بوليس، يجب يكون عباد بوليسية جايبين عباد من برا لابسينهم tenue، خاطر لا عنده لا numéro ولا عنده حتى شيء. بعديك مشيت للسبيطار bien sûr باش تعدي على روحك، كاين شنو les conséquences تاع هذه الكل معناتها؟ les conséquences تاع هذه الكل طلق لي الطبلة نتاع وذني، عمل لي 50% سقوط. يوم دعوت مشيت للطبيبة، قالت لي dans un mois تشوفوها، sinon نعمل opération على وذني. عندي تلازريت في الضلوع نتاعي، عندي كيف كيف في راسي تلازريت، bon خير شوي الحمد لله يا ربي. عيني زرقاء من هنا، c'est simple، حتى نفس ما عادش نفس normal، حتى كي نراقب نرقد على جنب بركة، معناها نرقد نفسي خاطر ما نجمش ندور ضلوعي الكل توجع. هذا à part الآثار المعنوية معناتها من نهارتها لتو. حسيت يعطيك الصحة زين العابدين على ال témoignage هذايا. حنا باش نعملو ماشي وسع، أنا باش نوصلوه les internautes نتاع les lecteurs نتاع Espérance.net. إن شاء الله السيد هذايا يلقى حقه. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.